دكات د la moule كافيين يدخل لعقلك. بسم الله. اول حاجة غنبداو بها هي بغيت نشكر كاع الناس اللي دعموني في الفيديو الاول. صراحة ما كنتش كنتصور غيوصل هاد les commentaires الزوينين وهاد المشاهدات كاملين، شكرا بزاف. السلام الله عليكم الخوت. اليوم قررت انني انا اللي غنحكي لكم قصتي. من صغري وانا كنبغي قناوه، ما خليت فين تبعتو، شماروش مولاي ابراهيم فين ما هو لا كنتبعو، لدرجة ان شماروش طلعت ليه شي 4 المرات ولا 5. نبداو بمولاي ابراهيم. مولاي ابراهيم مشيت ليه بزاف المرات تا هو، وحضرت بزاف الليالي ديال قناوه وتا ديال عيساوه. نحكي لكم على اول مرة كنت غادي نجذب فيها. كانوا كيضربوا ديك الساعة عيشه، ما حسيتش براسي تا لقيت راسي كيضرني، ولاني ما قدرتش ندخل، هربت وما بغيتش ندخل وسط الناس ونبدا نجذب. انا كيبان لي جذب ديال العيالات، باش انا ندخل وسط العيالات ونبدا نجذب، هكا كنت كنفكر. ملي مشيت للدار ما قدرتش الناس بزاف، الشخيقه اللي شداتني الليل كامل ما نعسوش، هو راسي بغا يتفرقع. الغلط اللي درت هو انني ما دخلتش باش نجذب، كون جذبت كنت غادي نرتاح. هادشي اللي قالوا لي الناس اللي كانوا تما. داكشي علاش النهار الثاني مشيت على اساس انني غادي نجذب، وفعلا بدات الليلة وبداو كيضربوا، بقاو غاديين كيضربوا توصلوا لعيشه. ما زالت واحد البنت دخلات، والطريقة باش دخلات ما كانتش لابسه حوايج مزيانين، كانت لابسه حوايج قصار. انا داكشي اللي طلع لي هذاك اللباس ديال ديك البنت. علاش تلبس حوايج قصار؟ شنو وليت كنقول لها؟ يقولوا لها تلبس حوايجها، قولوا لها تلبس حوايجها. هادشي اللي بقيت كنقول وكنبكي، لدرجة اني ما شعرتش براسي. هادشي راه كامل وانا ما شعرتش براسي، ولكن حاس انني كنقولو. بحال بلي كتكون كدير شي حاجة وانت ما واعيش بها، ولا كتشوفها ولا اني ما قادرش توقف راسك انك ما ديرهاش. كنبكي وكنقول لهم يقولها تحبس، وفعلا داكشي اللي داروا ليها، لبسوها داك اللباس اللي كيكونوا لابسين دوك الكويو اللي كيبداو يضربوا القراقب وهما اللي يلبسوها. ومن ديك الساعة وانا كنبغي قناوه، ماشي كنبغيها، كنعشق قناوه، لدرجة انني تعلمت الكمبري باش كنضرب كمبري. عندي واحد في الخدمة وواحد في الدار. انا متفق بلي هادشي كامل شركيات وكله ما خصناش نديروه، وفعلا ديك الطريق ما بقيتش كنمشي ليها، عفا عليها الله منا وما بقيتش باغي كاع نوصل ليها. هي كتجبد لي داكشي كنقول لك لا، شي واحد الا بغيت نشوفو غادي لديك الطريق كنقول ليه لا، بعد من ديك الطريق، كلها شركيات وكلها حرام حرام. كاين واحد الحاجة الا عاودت لكم ما تصوروهاش كاع. واحد السيد شفتو كيطلع من ايميليل حتى شمهاروش جرا، ماشي كيتمشى، جرا كيعمر قرعه وكيهبط جرا. هادي شتا بعيني، كيطلع جرا كيعمر قرعه كيعاود يهبط يوميا. هذا هو الحكم اللي عليه، محكوم عليه انه يطلع يعمر قرعه يعاود يهبط، ما كيديرش حاجة اخرى من غيرها. ديك القرعة ماشي كيعمرها ويبقى جالس، لا، باش طالع باش هابط. وراه انسان عادي راه كيطلع هو كينهج حيت الاكسجين كيكون ناقص، وهذه كتكون طواله. وكنتلاقى مع ناس كيدويو، بحال واحد النهار واحد السيدة جات كرات حدانا، تا جلست معنا في الطابله، بدات جلست كتعاود، كتبقى تعاود لنا شي حوايج اللي حنا كنديروهم، تقول راه انت درتي كذا وفعلتي كذا ودرتي هادي. مشينا معها في ديك الهضرة ديالها. وكأي واحد، اي واحد مغربي او لا بنادم غايقول لها شوفي ليا انا داكشي اللي درت. قلت لها شوفي ليا انا شنو عندي، وكون رجع بيا الزمان ما نقولش هاد السؤال هذا، تعرفتوا انه شرك. راه القصص دابا كنعاود لكم ديال واحد كان كيقرا في السابعة الثامنة، كان كيقلب بداك اللعبة ديال خصني نشوف شنو هي هادي، خصني نسول في هادي، خصني نعرف هادي. كيكون باقي جاد ماشي بحال دابا، صافي كيكون فهمتي باللي القضية ما فيهاش بزاف ديال التفكير، باللي كاين الله واحد، كاين بزاف الحوايج، صافي كتكون متاكد منه. ماشي بحال بلي كتكون باقي jeune، كتكون فيك ما تقلب وفيك ما تبحث. فعلا تقول لي شي هضره اللي هي كاينه. قلت لي مثلا انني الا كنتي جالس حدايا وشعلتي كارو كنتخنق، وهادي فيا بصح، ما نقدرش نبقى جالس حداك وانت شاعل حدايا كارو. لدرجة انني بقيت نتنفس من فمي. تصور معايا واحد كيتنفس من فمو من نيفو، كندخل النفس بواحد الطريقة اللي صعيبة. قالت لي حاول تبعد من الكارو وبعد من الدراري اللي كيكميو، ولا شي واحد كيكمي ما تجلسش حداه. وعطاتني شي وصفات انني نديرهم بحال العسل ماشي تخربيقات، نبقى نخلطهم ونبداو نشربهم. فعلا هادشي ما درتوش، واخا عطاتهم ليا، راه غير بغيت نبحث وصافي، ماشي بغيت نجرب هادي ولا فعل هادي، انا غير بغيت نسولو الفضول. ما علينا. الحاجة اللي قالت لي انني غادي نخدم، واللي غادي يخدمني غيصوني عليا في التليفون. قالت لي راه كتسنى واحد التليفون، وداك التليفون راه غادي يجيك، وداك السيد اللي يصوني عليك راه غادي يستغلك من جهة الماديات، يعني تخدم معاه ولكن يحضي منه. وهذه حاجة ما كايناش، حيت انا خدمت خدمة ما فيهاش وجهيات، دخلت بارك كتافي، يعني ما ضربت عليها تمارة دخلت ليها، ماشي جبنا تدخلني. قالت ثاني واحد عمتي راه راجلك حنين وكيبغي الضياف وكذا وكذا، وداكشي فعلا كاين. وقالت لها راه واحد ولدك غادي يجيب، غادي يقاد الاوراق ديالو من الزواج ديالو مع وحده قاوريه، وهادي ما كايناش، قاد اوراقو غير بالخدمة، يعني تضرب مده هاد قاد اوراقو. الا لاحظنا دابا شنو وقع، ان هاد المراة داكشي اللي كتقول لي داكشي اللي حنا عارفينه، ماشي حاجة على المستقبل او لا ما كتقولوش، بلا قالتو كتقولو غلط. داكشي اللي يوقع ليا انا من هنا قدام ما قالتوش، وداكشي اللي يوقع لداك الدري من هنا قدام ما قالتوش صحيح، وداكشي اللي كيوقع ليا قالتو صحيح، وداكشي اللي كيدير داك السيد قالتو صحيح. باش نفهمكم مزيان، انني دابا مثلا جبت واحد السيد قدامي وعندي 4 ديال الدراهم، درت 3 دراهم في يدي اليمنية ودرهم في يدي اليسريه. الا سولتو قلت ليه شحال من درهم في يدي اليمنية، يقول لي عندك 3 دراهم، ولا سولتو شحال من درهم عندي في اليد اليسريه، يقول لي عندك درهم. حتى هنا متفقين. ولكن الا درت انا مثلا فلوس في يدي اليمنية وفلوس في يدي اليسريه، انا براسي ما عرفتش شحال في يدي اليمنية وشحال في يدي اليسريه، راه حتى هو ما يعرفش. يعني راه كيستعني بالقارين، والقارين كيعرف داكشي اللي انت عارف، اما داكشي اللي ما عارفش راه حتى هو ما كيعرفوش عارفو. راه حتى واحد ما كيعرفش شنو غيوقع من هنا قدام. الرسول عليه الصلاة والسلام كيقول ملي كيطلع شي جن للسما باش يسترق السمع، يقدر يجيب خبار وحده مقاده، ملي كيجيبها مقاده كيهبط عند السحار كيقول ليه 100 خبار اللي هي كاينه، وحده فيهم حقيقية و99 ما كايناش، هي كيزيدو. والساحر ملي كيجي كيبقى كيقول داكشي كامل، الا سقات ليه غير وحده راه صافي، راه الناس كيقولوا بلي راه كاين وكذا. الحاجة الثانية اللي شفتها ماروش، انني تلاقيت مع واحد السيدة بنت، فمره تكون ديك 23 24 عام ديك الساعة، كانت محكومة بعامين. باش نشرح لكم القضية ديال المحكوم، ان الانسان اللي كيكون عنده شي مشكل مع الجن اللي هو فيه، كيطلع شمهاروس اللي كيقولوا انها محكمة ديال الجن. ملي كيطلع الجن وكيتحاكم، الا كان هو اللي ظالم داك الجن، وداك الانسان هو اللي كيتحاكم، هو اللي كيتحكم عليه تما مثلا عام، عامين، 3 شهور، 3 سنين، شحال ما تقرر في الحكم ديالو كيجلس تما. الا كان داك الجن اللي اداه، داك الجن اللي كيتشد تما، والانسان مكيبقاش فيه داك الجن وكيكون صافي تفك. ما علينا حتى لهنا مزيان. اللي بغيت نقول لكم هو ان ديك الدريه كانت محكومة بعامين. شنو كتاكل؟ البيض، غير البيض مسلوق هو اللي كتاكل. وفين كتسكن؟ بين الصخر، ما كتجلسش في دوك الديور اللي كيتكراو تما، لا، بين الصخر تما فين كتبقى. ديك هي دارها، تدوز ديك المدة ديال عامين وكتهبط بحالها صافي. وتا هي كانت بحال السيدة الاولى، كتقول لي داكشي اللي انت عارف، هي دارت لنا بحال ديك السيدة، باش كتقول لنا انت غدير كذا وتفعل كذا ودير هادي وتفعل هادي، هادشي اللي كدير. الحاجة ثانية حضرت ليها في ديك شماروش، ان كنا ديك الساعة في الداخل ديال السيد، وكانوا جالسين كيطبلوا وكيذكروا، وناض واحد السيد ولا عينيه بيضين، عينيه ولاو بيضين وبدا كيغوت. ناضوا خرجونا سدوا عليه وبداو جالسين كيطبلوا معاه وكيقولوا في الذكر حتى تكرموا داك السيد. واحد النهار ثاني كنا في شمهاروش، يلا بغينا نهبطوا منه، فتنا دوك الديور اللي كيتكراو. واحد السيدة كانت معايا تلوات ليها رجليها، الويا ليا صعيبة ما تقدرش كاع تمشى. حنا باقيين حدا الديور، قلت ليها شنو واش نرجعو؟ قالت لي لا ما غاديش نرجعو. قلت قال غادي يشدوني هنايا. داكشي نيت اللي درنا، ما بغيتش نيت نعكس معاها وقلت صافي ناخد ليها بغل. ملي ركبات فوق البغل حاشاكم، تمشى البغل تقريبا واحد 200 متر ولا 300 متر بحال هكاك، البغل طاح بها. عرفتي واحد الطيحه اللي غير الله سترها وصافي، ماركاتها تجي لتحت. انا عيش هادشي وقع ليها ماشي مرة ماشي جوج، راه صافي قلت لها لا والو غادي نجلسو، راه ما تقدريش تهبطي. حتى البغلة مبقاش مازال قادرة تمشى. ملي كيوقفني واحد الراجل على هادشي اللي قلت، قال لي لا راه خصها تهبط، الا بقات هنا غادي يشدوها، هبطوها دابا واخا الله يجعلكم تهبطوها شوية بشوية. وهادشي هو اللي وقع لي مع فن القناوه، حيت انا ما كنتش كنتبع الجن، كنت كنتبع القناوه، تبعي الموسيقى ديال القناوه، عشقي فيها. كاين اللي كيعزيز عليها الروك، كيعزيز عليها الراب، انا عزيز عليا القناوه. في الوقيته ديال ال préparation ديال الباك كنت ناعس مع ديك 4 العشية، وكان ديك الساعة باديه سامحيني مع ديك 7 بحال هكاك، ضربتني فقره معاها وقيته ديال سامحيني، وكنسمعها كاينه في التلفازه كيتفرج فيها واحد السيد، وانا جالس ناعس ولا ما عرفتش كيفاش. المهم شي واحد الادراك اللي ما فهمتوش انا واش ناعس فايق ما عرفتش. المهم عيني محلولين وكنسمع واحد السيدة جالسة ليا فوق السدري، تصور معايا وحده جالسة فوق صدرك ووجهها ملصقه ليا مع وجهي، وجهها بحال محروق ولابسه زيف مغطي لها شعرها وكيبان غا وجهها، وكتغوت ليا في وجهي، هي كتغوت ليا في وجهي وانا كنعيط لداك السيد اللي حدايا وهو ما كيسمعنيش. حتى طلقني داكشي ونط، قلت له واش ما كتسمعنيش بيك واش كنغوت؟ قال لي لا. وعاودت قلت لها شنو وقع ليها شنو وقع ليها شنو وقع ليها. وبلي عاوتاني واحد السيدة قالت لي غير ما كتخلمش الناس وكتصدعوا، قالت لي كنت كتبريباري، حيت شافتني كيفاش كنبريباري الليل كامل مبقاش هاد ال PC. داكشي نيت اللي وقع ليا حتى دابا، مبقاش نجي مع 4 الصباح 5 الصباح، الله يستر وصافي. وهادشي اللي عاودت لكم هو اللي وقع لي مع هاد العالم. طابت الحالة في طريق قناوه، اما ما كنتش غنشوف حتى حاجة. اللي بغيت نقول لكم هو ماشي عيب انك تتبع شي حاجة كتبغيها، قناوه او العيساوه. اللي خايب هو انك دير بداكشي اللي كتسمع، اولا تحضر الليالي، ولا تسيل الدم. الله دار بيننا وبين هاد العالم واحد الحاجب، ما كاينلاش تمشيو تحيدو. الا كان باب مسدود ما تمشيش تحلو. بلا ما تقولي هادشي ما كاينش او الجن ما كاينش، الجن مذكور في القران بطبيعة الحال، ولكن راه كاينين، وإلا قلبتي عليهم كتلقاهم. بعض المرات كاع ما كتقلب عليهم كتلقاهم. راه بعيني شفت الدري في عمره 10 سنين كياكل الدرك مع عيساوه، يعني ما تقولش لي داكشي عنده سن او لا، حيت ما يمكنش دري صغير في عمره 10 سنين انه ياكل الدرك. نقدر نقول لك بلي سمعت مرة كدوي بصوت راجل، وراه فعلا تقدر المراة تدوي بصوت راجل، علميا راه تقدر، ولكن باش دري ياكل الدرك راه ما كاين لا في العلم لا في حتى حاجة. كيفاش دري صغير ياكل الدرك اللي عامر شوك؟ وبلي كتسولو كتقول لي كيفاش تاكليتي الدرك، كيقول لك انني ما كنتش كنشوفو درك، كنت كنشوفو ملفاي اولا كيكة، هكا كيقول لك. وفعلا راه كيكون ملفاي، حيت الطريقة اللي كياكل بها باش كيبلع مش كتقولش درك، هو كيفاش يدير لها الدرك يمضغو بهاد السهولة ويسرطو بهاد السهولة. اولا داك اللي كيشد الشنو ويبقى يضرب في لحمو، كيفاش مورا يومين اللحم كيتجمع ما كيبقاش الضرابي، وانت كتشوف الضرابي في يدو، كدور يومين ما كتلقاش الضرابي كيدير لها. الله اعلم. كاين شي حوايج ما خصناش نفكر فيهم بزاف، كاينين والناس بزاف اللي متعايشين معاهم، غا هو الواحد ما خصوش يقلب عليهم، فوق كتقلب عليهم كتلقاهم. كنت كنتمنى ان القصة ديال هاد النهار تكون طويلة نقدر ندوي فيها براحة، ولكن ما نقدرش، كاين شي حوايج ما خصهمش يتقالوا. المهم الا وصلتي لهنا عرف بلي راك عزيز وتهلا لي في راسك، وهادي يلاه البديه، يلا كنسخنو واللي جاي يكون احسن ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم. كان معكم خفاش ستوريز.